السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في تمام الصحة والعافية. اليوم كيف ما تيتضح معكم في الصور نحضر معكم واحد الوصفة زوينة صراحة، كنديرها انا لوليداتي ديال الكحبة فنة فنة. كانت عطاتها ليا واحد جارتي الله يرحم لها الوالدين، زعما نفعتني بها جزاها الله خيرا، وبغيت نتقاسمها معكم يعني. طلبوها مني الاصدقاء ديالي ونحطها، قلت علاش لا، اللي ما يستافدش منها الجميع. زوينه بزاف زوينه بزاف، كنتمنى حتى نتوما يعني تلقاو عليها واحد. انا راه كان عندي يعني بنتي كانت مريضه يعني واحد الدرجه صافي الحساسيه راه قضات عليها، والحمد لله الحمد لله بفضل هاد الوصفه والاحتياطات، والحمد لله خرجنا من ديك الازمه. هنا راني بديت معاكم بلا بارتي الأخيرة اللي هي النتيجة النهائية. غندوزو المقادير وطريقة التحضير إن شاء الله. المهم اللي بغيت نقول لكم، هاد الوصفة ما خاصهاش تفوت يومين، ما خاصهاش تفوت 2 جوغ، يعني كنديروا غير 3 د الحبات أولا 4 ديال الحبات ديال الليمون، نحطوه فوق. المهم التفاصيل كاملة هو غتلقاوها في هذا الفيديو. المهم كنقول لكم شي يعني داكشي اللي غتبعوا، ما خصكمش تفوتوا فيها 2 جوغ يومين ونص، يعني معلقه صغيره للدراري الصغار. هكا حنا واخا نشربوا معلقه كبيره ماشي مشكل، الدراري الصغار معلقه صغيره، لان الثومه حتى هي راها مجهده شي شويه، ولكن راه هاد الوصفه يعني كتخرج هذاك السبا اللي كيكون في الصدر. انا بنتي والبارح يلاه شربتها، مشات يعني حاشاكم مشات حيدات هذاك الشيء اللي في صدرها كامله هو. ولكن هادي يعني زعما هاد الوصفه خاصكم ما يعني شويه الاحتياط، حيت دائما الحاجه الطبيعيه خاصكم فيها زعما راكم عارفين. ما خاصهاش تقدام، ما خاصهاش بزاف ديال الحاجات. خاصنا شوفوا القريعه كيفاش دايره، شوفوا شحال انا درت هنا 3 د الليمونات عصرتهم، خرجت ليا هاد الكميه هادي بالضبط. هادي غدوز ليا انا نهار، لانني انا ووليداتي انا كنشربها. انا دابا راه ما فياش الكحه، ولكن غنشربها ان شاء الله. وليداتي بجوجهم. هنا عندنا في المخابز وي مامتي عندنا كاس ديال الليمون، كيف ما تيتضح معكم كاس ديال الليمون، 3 ديال الفصوص ديال الثوم، ومعلقه ديال العسل. فوقاش غنديروا العسل؟ غنديروا العسل حتى حتى كيطبخ لنا هذاك الليمون مع مع هذاك الثوم. انا خليت الصوره واضحه باش نشرح لكم بزاف، لان هذه الوصفه راه ماشي اجي وديرها. الصحه ديالنا ماشي يعني ماشي لعب كيف ما تنقول. هنا الليمون بزاف يعني كاين اللي كيتفادى الوصف، ولكن الوصفه الطبيعيه راه انا بالتجربه كما كنت جربتها انا مع وليداتي، راه ما نشاركش معكم وما كانتش عطاتني نتيجه، راه رائعه جدا رائعه والله العظيم. الا غزاله بلا ما نشكر لكم فيها، نتوما غتجربوا، وخصوصا اللي محروق على وليداتو. يعني ديك الكحه راه ما نعاودش لكم، اصعب حاجه كتجي البريورات الصغيره، ما كتخليكم يعني ما تخليكم نتوما في راحتكم، هما ماشي في راحتكم. هنا الثومه كنقسمها على 3، ما تحكوهاش باش ما يشربوش هذيك الثومه. ما كيبغيوش يشربوا لا سميتو، وما تغسلوهاش، يعني الماء ما يكونش بطبيعه الحال تكون ناشفه، يعني نقيه كيف ما تنقولوا هنا، نقيه وناشفه. هانتوما الثومه هنا راني نقيتها، حيت ليها هذاك الجلود ديالها، راها نقيه راها غزاله. وكيف ما قلت لكم نتوما ما تغسلوهاش دابا في هذه المرحله، تكونوا ديجا مشلينها صافي. هنا راني غنحطها على نار اللي هي مهيله. ما نحطوش العسل دابا، العسل حتى كيغلى لينا هذا الليمون مع هاد الثوم، غيغلاو مزيان لمده 15 دقيقه، ولكن على نار اللي هي مهيله كيف ما تنقول لكم. شوفوا العصير كيفاش كان وشحال ولا، باش انا قربتكم الصوره جيدا باش تنفع معكم هذه الوصفه كيف ما انا نفعاتني مع وليداتي والحمد لله. دائما كنبغي نوجه تحيه لجارتي وكنقول لها الله يعطيك الخير من هذا المنبر هذا. صافي هنا كنحطوها في قريعه، يعني كيف ما عندكم قريعه، راه القريعات موجودين في الدار ديال الزاج لحقاش هذه سخونه راكم عارفين.
هنا عاد غنضيف أنا معلقة ديال العسل حتى وقابلوها، بقاو تحركوها، قابلوها ما تخليوهاش تحرق نهائيًا. هنا أنا درت هاد المعلقة، شفتوا راه معلقة ما عمراش بزاف، والعسل يكون بطبيعة الحال زوين. بطبيعة الحال العسل إلا بغيتو الوصفة تكون ناجحة خصو يكون العسل من نوعية جيدة، ما نقولكمش النوعية، ولكن مهم النوعية جيدة. العسل راه متوفر عندنا، موجود. الإنسان اللي ما غيشريش بزاف راه غيشري غير شوية للدوا. حنا راه الدوا شحال كنشريوه؟ الدوا راه قريعة صغيرة كتشريها ب80 درهم ولا 60، ولا المهم لونتيبيوتيك ديال الكحة. ولكن هاد الوصفة راها غزالة رائعة. صافي هنا راه كنبداو عا كنخلطو صافي عادي بشكل عادي حتى كتنسج منا العسل مع هذاك الليمون، وصافي غنحطو في هذاك القريعة غنشرب منه من اليوم. قلت لكم يعني يومين، ما تفوتش يومين. انا هادي راه يلاه عاد تجيني انا معلقة، ولدي معلقة، وبنتي معلقة في نهار واحد غنساليوها. نتوما الا كنتو يعني الاشخاص بزاف ديروا، بغيتو ديروا كمية كبيرة ديروا كمية كبيرة. ولكن راه شفتوا الليمون شحال كيولي واحد المرحلة كيولي بيض، وعاد كيولي يعني كيولي بحال جاي الكونفيتير، كيولي معلق، كيولي قاصح شي شويه. هنا عاد كنديروا له هذاك العسيله، وها النتيجه النهائيه بالشفاء العاجل لجميع المرضى. صراحه كان فهاد البرد راه صراحه كل شيء كيتصاب بهاد الزكام. وصافي كان هذا هو لا فيديو ديال هذا النهار. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، والى عجبكم ما تنساونيش من لايك والاشتراك اللي مازال ما مشتركش معنا، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله وصفه اخرى. مع السلامه وبالصحه والراحه وبالشفاء العاجل.